ما طول اني اشتريت هذا المسدس ابو الدعابل، خل اطلع لي بيه شغله. احسن شيء اجيب ميز واخلي عليه كوابه واجيب ملاعيب، اقول لهم شاجور بلف، اذا وقعتوا هذني الكوابه كلهن تربحون ملاعيب. يلا خل اسويها. هسه هذني الملاعيب وجبتهن، هذني الكوابه، هذني الدعابل. يا يابا هسه خل اروح اجيب الكراسي. اي هسه خلصت المكان. يلا حبيبي تعال يا ولد، شاجور بلف، اكو ب 500 واكو بربع. يلا تعال يا ولد قرب. بهذا ايش يبيع؟ خل اروح له. صفطت الهيشي حتى الهواء لا يوقعهن. السلام عليكم، عندك شاجور بلف؟ حبيبي وعليكم السلام، عندي شاجور بلف، طيني الف. يلا حبيبي صير هناك ورمي. يلا اذا وقعتن كلهن تربح جائزة. يلا وحش وحش بطل. يلا وقعن ولك وحش. اي فزت 50 خلي يعطيني الهدية. ولك صدق فاز. يلا حبيبي جيب السلاح، خذ منها جائزة 1000 دينار. العب بينا وبخلصها طلع. ليش شاجور؟ شاجور حبيبي اكو بلف، اكو 500، اكو بربع. ابو 500 تريد؟ اعطيني 500. واه حبيبي لهنا انت تعطي صاحبك ماشي؟ يلا يلا اذا وقعت ذني كلهن تطلع جائزة. يلا واحد طلعوا اربع جائزة. هاك حبيبي تدارك دقائق خل اعدي لك اياهم. ليش نمشي فشلتنا؟ زين هذا كل شيء ما وقع بس كوب واحد العب بيه. تعال داني اقول لك اليوم خالو يا جانا خطاب، اريدك تجيبي لي كعك وصمون. زين؟ ماشي بابا. وترجعي لي 2:30، هاي 5. يلا بسرعة، يلا حبيبتي يلا. هذا رسول شو مفتح، خل اروح له. عجيب وين وقعت الكل؟ معود. السلام عليكم، بس اللعبة؟ ب1000 دينار بس دقائق. هاك حبيبي، هاي 1000 مبروك ربحت هاي اللعبة. ثانية هاي 5000؟ اي. يعني تريد تعمل 5000؟ اي. دقائق، خل احضر الشاجور. اقول لك داني متأكدة ال 5000 لي؟ اي متأكدة. يلا ارمي. هذا اول شاجور. بطلع بطلع. يلا سفاعية سفاعية. اي عافية عافية. اويلي هسه ربحتي اخر، هسه ربحتي اول جائزة. هسه خل اعبي لك الشاجور الثاني. هذا اليوم خوش رزق، قد حصلت يمكن بال20. يلا عود بالاخير احسبها. يلا الطلاق راح يخلص وراي كوما زبان. اقول لك داني هاي اخر شاجور. يلا هاك. يلا ارمي. عاش. ها هي. تريدين اللعبة؟ تريدين هاي؟ يلا عيني خلصت فلوسك، يلا روحي. شنو هو؟ خلصت فلوسك، يلا ايش تسوي نسوي؟ بسيطة، إذا ما صح أبوي عليك. تصيحي يلا. تعال تعال تعال، ايش تسوي هنا؟ بوق ملاعيب؟ كلك شيء، اريد بوق ملاعيب، حرامي. اي حبيبي مو شلونك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله. اهلا شلون؟ والله الحمد لله. شو ماكو بين فترة وفترة تقطع انت؟ والله بالبيت. الحمد لله. انت شو اخبار النجارة وياك؟ والله زين الحمد لله. الحمد لله. اقول لك دزيت داني على كعك وصمون، وين صارت؟ اي هاي جتي والله. بابا لعبت ب2000 يم رسول وانطيته 5 وما يقبل يرجعها. لعبتي وين دزيتي؟ كاني دزيتك على صمون وكعك. وين رحتي؟ يم رسول لعبت. وش مو انت؟ عمو اليوم لا عقله الا عقله. وين؟ على كيفك وين رسول؟ وين صاير؟ هذا رسول. امشي امشي خلينا نروح. بس المهم انت شوي على كيفك، يا انت شوي عصبي، انا اتفاهم وياك زين؟ يلا. طلع عيني كسرتي كسرتي. هاي 500. السلام عليكم. عليكم السلام. اقول لك هاي جابت ابوها. قول عمو شاجور بلف. لك شلون تسوي؟ عمو بعد ما استحمل انا. شنو انت تسوي؟ تمام تمام تمام. هذا ليش ما تعال. خلي احنا نشتغل بهاي الشغلة احسن. هاي الالعاب موجودات. نسويها على 500 الوحدة مو على لا لا تجي، لا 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 تجي. هلا حبيبي هلا. اللعبة مو ب1000 بربع صارت. يلا اعطونا كل واحد ربع. اعطونا كل واحد ربع. يلا وين الربع مالتك؟ انت اعطيتني ربع. يلا يعني هاك اللي عيني طلعنا الخمسة وادائنا اليوم. يلا هاك عيني يلا العب العب. شوف مد ايدك انت. كلكم سوا. كلكم تضربون ضربه على ربع. يلا عشان ما يشتغل خرب. لا راحت فلوسكم بعد عيني، نعتذر احنا. خلصت يلا bye bye حبيبي. اي خلصت. يلا عيني حبنا كادو. يلا مع السلامة حبايب، باكر باكر نفتح. تعال يلا بربع. اشتغل عيني. يلا يلا خلينا نشتغل ويانا كالناس كالناس. يلا.